morning for all my students. Today, our lecture about normal heart sound. So, let's go with me, starting with normal physiological of the heart. النورمال هارت ساوند هو S1 and S2. ال S1 لب and ال S2 دب. لب دب لب دب. أخذنا من نورمال فيسيولوجي سابقا إنه الدم يجينا من السوبيريور and inferior vena cava to the right atrium، ينتقل من الرايت اتريوم إلى الرايت ventricle عن طريق من؟ عن طريق tricuspid valve and then going to يروح وين؟ للبلمونري اللي هي اللنجز عن طريق من؟ البلمونري ارتري. اوكي، عن طريق البلمونري ارتري. اكو فالف هنا قلنا هو البلمونري فالف. اوكي، ورا ما يروح لللنج ياخذ الاكسجين، يطرح السي او 2، يرجع لنا بالليفت اتريوم، ينتقل من الليفت اتريوم عن طريق من؟ عن طريق الفالف اللي هو قلنا المايترال فالف، المن يجي للليفت فنتركل، وراها عن طريق الفالف اللي هو الايورتيك فالف. وين يروح؟ يروح للايورتا، وراها يروح لكل الجسم. This normal physiology of the heart. نخلي بالنا نقطة انه الترايكسبيد فالف والمايترال فالف دول الكونتراكشن مالتهم، الانغلاق مالتهم والريلاكسيشن سوا، كونتراكشن سوا، ريلاكسيشن سوا، وايضا البلمونري فالف والايورتيك فالف هم سوا. اذا these valves يشتغلن كشنو؟ يشتغلن كبوابة موصلة، اذا communicating door، يوصلن الدم. when closing of ال AV valve اللي هو ال atrioventricular valve، tricuspid valve، mitral valve، راح يتكون عندنا ال S1 اللي هو راح يكون لنا systole. when closing the semilunar valve اللي هو البلمونري والايورتيك valve راح يتكون عندنا ال S2 اللي هو الدايستول. اذا هسه عرفنا انه من ينسد الترايكسبيد والمايترال راح يطلع لنا ال S1، ومن ينسد ينغلق الايورتيك اند البلمونري ايش راح يطلع عندنا؟ راح يطلع عندنا ال S2. خلينا ويا هذا المثال راح نسمعه. طبعا بعد ما عرفنا اللب دب الاس 1 والاس 2 اكو فد شيء اللي هو يصحوا له السبلتنج يصير بالاس 2. اذا الاس 2 سبلتنج ان ذا تو ساوند. شلون راح يصير هاي؟ هو مو لب دب، الدب راح تتحول الى دروب، لب دروب لب دروب. يعني شنو السبب؟ انه البلمونري فالف يتاخر في الكونتراكشن بسبب انه اللنج تتوسع اكثر، تاخذ بلد اكثر. ايضا عندنا الدايفرام راح ينزل ليجا ويصير به لورنج، فراح يستوعب اللنج تستوعب دم اكثر، فهنا البلمونري فالف راح يتاخر. فاول شيء ينسد الايورتيك فالف، وراها ينسد البلمونري فالف. وطبعا هذا ايضا نورمال فيزيولوجي، يعني طبيعي 100%. اذا الاصوات تطلع فقط من يصير كونتراكشن اور كلوزنج. اكو مرات من ينفتح، بس هذيك اب نورمال فيزيولوجي وراح ناخذها بعدين. زين، سؤال، هاي الاصوات وين راح نسمعها؟ السؤال الثاني، هاي الاصوات شلون راح نسمعها؟ طبعا بالنسبة لشلون نسمعها عن طريق الاستيثوسكوب اللي هو سماعتنا وسماعة الطبيب. وين راح نسمعها؟ طبعا عندنا 4 مناطق بالتشيست، اللي هو اولا first aortic valve. وين نسمعها بالرايت second intercostal space. اذا parasternal right second intercostal space. اوكي. then pulmonary valve. البلمونري فالف مثل ما جاي نلاحظ هنا الليفت second intercostal space، بهذا المكان نسمعه. اما بالنسبه للترايكسبيد فالف، الترايكسبيد فالف وين؟ بالباراسترنال left parasternal fourth intercostal space بالرابع. اما بالنسبه للمايترال فالف from mid clavicular line اللي هو imaginary line mid point of clavicle، ننزل خط imaginary تخيلي على اليمن على الفيفت intercostal space. بهاي المنطقة اللي هو بهاي المنطقة المايترال، نسمع المايترال فالف ساوند. اذا صار عندنا 4 مناطق نسمع بها هاي الاصوات، الاس 1 والاس 2، الايورتا ويا البلمونري سوا، والترايكسبيد والمايترال سوا، لب دب.
اذا ككوك ريكاب قلنا الاس 1 هو كلوزنج اوف ذا الميترا اند ترايكاسبيد فالف، راح يتكون عندنا الاس 1 اللي هو سيستوليك بلاد بريشر، اند وين كلوزنج اوف السيميليونر فالف اللي هنا الايرتيك فالف اند البلمونري فالف will produce S2 اللي هو diastolic blood pressure. وقلنا ال S2 during inspiration، خلال الانسبيريشن من واحد ياخذ شهيق راح يصير بي سبلتنج الى تو بارت. فايش راح يكون عندنا مكان ما لب دب لب دروب لب دروب. قلنا السبب انه اللنج راح تتوسع، الدايفرم راح ينزل، اكسترا بلاد ويل انتر تو ذا لنج. فايش راح يتكون؟ راح يتكون عندنا هنا الدروب اللي هو ليش؟ بسبب دخول كميات اكبر من الدم الى الرئه، وبذلك راح ينغلق اولا البلمونري العفو الايورتيك فالف، وبعدها ينغلق البلمونري فالف. وبنهاية محاضرتنا اتمنى انه الكل استفاد منها، لان هذا الطريقة يعني ابسط ما يمكن اني اقدمه لكم. واذا عندكم فد سؤال استفسار او ملاحظة اتركوا لنا اياه بتعليق. واخر شيء لا تنسون الاشتراك بالقناة ومشاركة الفيديو لتعم الفائدة. Goodbye.